Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. شنو هو المبدأ ديال هاد la chaîne de valeur. Donc selon Michael Porter, l'entreprise peut être perçue comme un ensemble d'activités destinées à créer de la valeur pour les clients. يعني حسب هذاك مايكل بورتر المقاولة يمكن لنا نعتبروها على أنها واحد مجموعة ديال الأنشطة اللي غادا تخلق لنا واحد القيمة بالنسبة للزبناء ديالنا. Donc ces activités sont représentées par une chaîne de valeur qui comprend les activités créatrices de valeur et la marge totale qui est la différence entre la valeur totale et l'ensemble des coûts associés à l'exercice des activités créatrices de valeur. Donc خاصكم تفهموا معايا هاد القضيه هذه. دونك هاد الانشطه هادو كيفاش كنعبروا عليهم في هاد لاشين دو فالور؟ كنعبروا عليهم على واحد السلسله ديال لي فالور. يعني كاين عندنا واحد السلسله ديال الانشطه اللي كاينين داخل الشركه اللي كيخلقوا لنا واحد القيمه، وهذاك الهامش العام لا مارش توتال. دونك كاين عندنا هذيك لا مارش توتال اشنا هي الفرق ما بين القيمه العامه اللي كتخلقها واحد الشركه بشكل عام، و كنحيدوا منه هذيك التكلفه اللي عندها علاقه بكل نشاط كيخلق لنا واحد القيمه. دونك كل نشاط كيخلق لنا واحد القيمه بالنسبه للزبون ديالنا، عنده واحد التكلفه داخل الشركه. دونك حنايا كنشوفوا هذيك القيمه الاجماليه اللي خلقتها الشركه للزبون، وكنقصوا منها التكلفه ديال كل نشاط من الانشطه اللي ساهمت في خلق هذيك القيمه. دونك هنا كيف كتشوفوا عندنا les activités de soutien ou d'assistance. Donc les activités de soutien ou d'assistance. يعني هنا الفوق كتشوفوا هذوك الأنشطة ديال يعني المساندة والمواكبة يعني والمساعدة. وهنا لتحت كيف كتشوفوا كاين عندنا les activités primaires ou principales، يعني الأنشطة الأولية والأساسية. دونك كاين عندنا لانفراستركتور دو لونتربريز، يعني الهيكله ديال الشركه كيفاش دايره كيفاش منظمه. دونك هو نشاط مهم. دونك المساله كيفاش الشركه منظمه، هذه المساله غتخلق لنا واحد القيمه بشكل غير مباشر، وهو داخل في اطار لي زاكتيفيتي دو سوتيان داسيستانس. جيستيون دي ريسورس هيومان، يعني تدبير الموارد البشريه. يعني الموارد البشريه مساله مهمه ايضا اللي كتخلق لنا القيمه داخل الشركه، هو من بين الانشطه ديال الدعم والمواكبه والمساعده. ديفلوبمون تكنولوجيك. دونك هادو كاملين هادو اللي كتشوفوهم كيكونوا من بدايه يعني شراء الماده الاوليه والستوكاج ديالها والتصنيع ديالها وانتاج المنتوج والبيع الى غير ذلك. دونك يعني مجموع هذوك لي زاكتيفيتي بريمير و برينسيبال كلهم كيتاثروا بالانفراستركتور ديال لونتربريز. دونك في كل مرحله من المراحل ديال لي زاكتيفيتي بريمير و برينسيبال كنلقاو بان الانفراستركتور ديال لونتربريز حاضره. دونك كاين عندنا جيستيون دو ريسورس هيومان، كاين عندنا ديفلوبمون تكنولوجيك يعني التطوير والبحث التكنولوجي، كاين عندنا لابروفيزيونمون. يعني لابروفيزيونمون اننا كنشريو الماده الاوليه، كنشريو دي فورنيتور دو بيرو، كنشريو شي ماتيريال، كنشريو شي مثلا ستيلوات، كنشريو اي حاجه كنحتاجو ليها كنشريوها. دونك عندنا لي زاكتيفيتي بريمير و برينسيبال. طبعا هادو كلهم ريسورس هيومان، ديفلوبمون تكنولوجيك، لابروفيزيونمون، كلهم عندهم واحد لوكو وكلهم كيساهموا في خلق واحد القيمه. هادو
كيتسماو دي زاكتيفيتي دو سوتيان ولا داسيستانس، يعني اللي كيكونوا كيساهموا في السيكل دانفستيسمون، في السيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز من البدايه ديالو الى النهايه ديالو. باش نفهموا اكثر غنهبطوا لتحت هنايا. دونك غنبداو بهاد لي زاكتيفيتي بريمير و برينسيبال، يعني الانشطه الاوليه والاساسيه. كاين عندنا لوجيستيك، كاين عندنا لوجيستيك انترن، يعني كيفاش التنظيم ديال يعني كيفاش كيتم ترونسبور ديالنا، كيفاش كنستوكيو السلعه ديالنا، كيفاش كنوزعوا السلعه ديالنا. دونك لوجيستيك ديال لونتربريز. دونك هنا كيف كتشوفوا هاد لوجيستيك كيتاثر بالانفراستركتور ديال لونتربريز، كيتاثر بالجيستيون دو ريسورس هيومان، كيتاثر بالديفلوبمون تكنولوجيك، وكيتاثر بالابروفيزيونمون برودكسيون. يعني من بعد لوجيستيك يعني كنمشيو كنديروا البرودكسيون. البرودكسيون هي واحد الوظيفه، واحد النشاط مهم جدا. يعني كنبداو في الانتاج ديال البرودوي، كل ما هو تقني بالنسبه للانتاج ديال البرودوي. دونك هنا كيف كنقولوا هنا استقبلنا الماده الاوليه وستوكيناها، انتجنا الماده المنتوج النهائي برودوي فيني. دونك طبعا هنايا هاد البرودكسيون راها كتاثر وخصها المساعده من طرف هادو لي زاكتيفيتي دو سوتيان داسيستونس، حتى هي كتاثر بالانفراستركتور وجيستيون ريسورس هيومان. مثلا ملي كانوا الناس ريسورس هيومان هو اللي كيتكلف بهذوك الناس اللي غاديين يخدموا، السالير ديالهم، الموتيفاسيون ديالهم اكسيتيرا، لي ماشين دو برودكسيون، التكنولوجي ديالهم اكسيتيرا، كيفاش خاصهم يكونوا. من بعد ملي كننتجوا هذاك البرودوي كنمشيو لوجيستيك اكسترن، يعني كنبداو كنجبدوا هذاك البرودوي كنوزعوه وكنصيفطوه في ترونسبور، كنحطوه في البلاصه المعينه. دونك كاين واحد لوجيستيك اكسترن يعني خارج الشركه. دونك ايضا هاد المساله عندها علاقه بالريسورس هيومان، كيفاش خصو يكون، عندها علاقه بالانفراستركتور ديال لونتربريز كيفاش دايره، يعني كيفاش لونتربريز كتنظم الداخل ديالها. من بعد كنمشيو للكوميرسياليزاسيون ايفونت، يعني ملي كنوزع البرودوي خاصو يتباع، خاصو يعني نبيعو وكنوزعو وكنبيعو. دونك هي عمليه، هادو كلهم عمليات اساسيه كتمر منها الشركه في الدوره ديال الاستغلال ديالها. يعني وكل مرحله من هذه المراحل الاساسيه كتخلق واحد القيمه، وعندها واحد التكلفه بالنسبه للشركه. دونك يعني هذه هي لا مارج، كاينه واحد لا مارج. دونك هاد لا مارج يعني الفرق ما بين القيمه الاجماليه اللي خلقتها الشركه هاد الكليان ناقص التكلفه ديال كل نشاط اساسي. من بعد كنمشيو للسيرفيس ابري فونت، يعني من بعد ما كنبيع البرودوي ديالي عند الزبون ديالي كاين واحد السيرفيس ابري فونت. يعني الا جات شي حاجه خاسره اولا شي استشاره، اولا كيقدر يكون عندنا واحد سونتر دابيل كيستقبل واحد مركز الاتصال كيستقبل الاتصالات ديال الزبناء اللي شراو البرودوي، اللي خسرت لهم شي حاجه اولا عندهم شي تساؤل اولا خاصهم شي غارونتي اولا نزيدوهم شي حاجه اولا بغاو يردوا البرودوي. دونك كيتسمى سيرفيس ابري فونت. دونك هادو كلهم مراحل اساسيه ومهمه، وكل مرحله من هاد المراحل هذه كتسمى لا شين دو فالور. يعني كل مرحله من هاد المراحل كتخلق القيمه، وهادو كلهم يعني منذ اللوجيستيك انترن مرورا بالبرودكسيون حتى اللوجيستيك اكسترن، كوميرسياليزاسيون ايفونت، سيرفيس ابري فونت، هادو كلهم كيتاثروا بما نسميهم بالاكتيفيتي دو سوتيان وداسيستانس. يعني لانفراستركتور دو لونتربريز، جيستيون دو ريسورس هيومان، ديفلوبمون تكنولوجيك، لابروفيزيونمون يعني التموين. يعني donc la chaîne de valeur décompose l'entreprise en deux types d'activités. يعني هاد la chaîne de valeur اللي وريناكم هنايا كتقسم لينا الشركه ديالنا على جوج ديال الانواع ديال لي زاكتيفيتي، كيف ما شفنا لي زاكتيفيتي دو سوتيان داسيستانس و لي زاكتيفيتي بريمير و برينسيبال.
Donc les activités principales qui impliquent la création matérielle et la vente des produits, sa livraison et le service à produire. Donc كيف ما شفنا مع بعضياتنا هاد الأنشطة الأساسية اللي كاينين هنا في هاد لاشين دو فالور، يعني كيفاش كنخلقوا البرودوي، كنبيعوه وكنوزعوه نكونوا في واحد السيرفيس ديال ابري فونت الا كان شي حاجه من وراء البيع. وكاين عندنا لي زاكتيفيتي دو سوتيان، يعني لي زاكتيفيتي ديال المساعده وديال المواكبه اللي شفناهم هنايا، يعني qui viennent à l'appui des activités principales afin d'augmenter leur efficacité et leur efficience. يعني هادوك les activités de soutien اللي شفنا مع بعضياتنا كيجيو باش كي بالمساعده، يعني حتى هما كيعاونوا هاد les activités primaires و principales باش كيزيدوا من الفعاليه ديالهم ومن الكفاءه ديالهم. باش هاد les activités يكونوا حتى هما يعني عندهم واحد الكفاءه واحد الفعاليه. هاد les activités بحال l'approvisionnement ressources humaines etc كيزيدوا من الفعاليه l'efficacité ديالهم. Donc la chaîne de valeur permet de déterminer la capacité d'une organisation à obtenir un avantage concurrentiel en proposant une offre spécifique. يعني هذيك الشين دو فالور اللي شفنا مع بعضياتنا كتمكن لينا من تحديد القدره ديال واحد الشركه معينه انها تاخذ واحد الامتياز تنافسي، حيث انها كتقترح واحد السيرفيس اللي ما كاينش عند الاخرين، كتقترح واحد لوفر ولا واحد البرودوي اللي كيكون معين. Donc en effet, le diagnostic des différentes activités de l'entreprise permet de mettre en évidence les domaines dans lesquels celle-ci crée le plus de valeur et donc a des avantages concurrentiels qu'elle peut valoriser et même développer de façon à résister à la pression concurrentielle. يعني التحليل ديالها ديال مختلف هاد الأنشطة اللي شفنا، يعني التحليل ديالنا ديال مختلف هاد لي زاكتيفيتي وهاد الأنشطة اللي شفنا في هاد لاشين دو فالور مع بعضياتنا كيمكن لينا لونتربريز ديالنا باش كتعرف شكون هي يعني لاكتيفيتي ولا المرحله اللي فيها اللي كتمثل لينا واحد الامتياز تنافسي. دونك كنعطيوها واحد القيمه اكثر وكنخدموا عليها وكنطوروها باش اننا كنقاوموا حنا الضغط ديال المنافسه. Donc l'analyse de la chaîne de valeur pourra mettre en évidence le fait que certaines activités ne créent pas de la valeur ou même en détruisent. Donc ملي كنكونوا حنا خدامين في التحليل ديالنا ديال هاد لا chaîne de valeur اما في لاكتيفيتي دو سوتيان ولا لاكتيفيتي بريمير، كيبان لينا بان مثلا كاين بعض لي زاكتيفيتي اللي ما كيخلقوش لينا واحد القيمه، اولا بعض المرات هادوك لي زاكتيفيتي كي يعني عوض ما يخلقوا واحد القيمه مثلا كيديروا العكس، كيخربوا لينا القيمه، كيخرجوا لينا. يعني بحال مثلا لوجيستيك انترن مثلا كنلقاو بان الستوكاج كيتم بواحد الشكل ماشي تلهيه، واحد لوجيستيك ماشي هو هذاك داخل الشركه. دونك كيقدر هاد المساله كتضيع لينا الفلوس وكيكون عندنا واحد الكو دو بوسيسيون ديال ستوك كيكون كتير، لي كوموند اللي كيجيو ما كيجيوش في الوقت، دونك كاين الخدمه مرونه هنايا. وهاد اللي كنلقاو بان هاد لاكتيفيتي كتخرب لينا القيمه اللي كاينه، وبالتالي كتزيد كتنقص لينا في لامارج وما كنستافدوش وما كتكونش واحد القيمه مزيانه في الاخر بالنسبه للكليان. دونك تحليلنا لهاد لا شين دو فالور كيمكننا باش نعرفوا شكون هما لي زاكتيفيتي اللي فيهم مشكل. دونك اكزامبل une logistique défaillante générera une perte de chiffre d'affaires et une mauvaise image de l'entreprise. دونك بالنسبه لينا هنا كما قلنا الا كانت عندنا واحد لوجيستيك يعني خاسره، دونك هذا بالنسبه ليه الشيفر دافير ما كيتباعش مزيان، وبالنسبه لنا الصوره ديال الشركه كتكون عيانه. Donc l'entreprise devra alors envisager l'externalisation de certaines activités, qu'il s'agisse d'activités principales ou de soutien. Donc الشركه عوض ملي كتعرف بان كاين عندها مشكل في واحد لاكتيفيتي معينه،
كتولي هذيك لاكتيفيتي كدير لها ليكسترناليزاسيون، عوض ما تبقى ديرها هي بنفسها كتجيب شركه اخرى وكتعتمد على الخدمات ديالها في داك المجال. Donc les chaînes de valeur varient d'un secteur d'activité à un autre et d'une entreprise à une autre. Donc هذيك les chaînes de valeur اللي شفنا مع بعضياتنا كتختلف من قطاع لقطاع ومن شركه لشركه. Donc l'analyse consiste alors à étudier les capacités au niveau de chaque maillon de la chaîne de valeur au niveau des activités principales, logistique, production, marketing, vente, service, et au niveau des activités de support, infrastructure, GRH, technologie, gestion des réapprovisionnements. Donc حنايا خصنا نحلو كلشي، نحلو les activités principales بحال logistique, production, marketing, etc. وخصنا نحلو حتى les activités de support, l'infrastructure, الموارد البشرية, technologie, gestion de réapprovisionnement. Donc فهمنا لا chaîne de valeur وفهمنا بان كل اكتيفيتي في هذيك لا chaîne de valeur تقدر تخلق لنا القيمه ولا بالعكس تخرب لنا القيمه. دونك حنا فهمنا باننا يمكن لنا هذيك الى لقينا شي حاجه فيها مشكل يمكن لنا نجيبوا شركه اخرى هي اللي ديرها لنا، بحال مثلا نجيبوا شركه اخرى هي اللي دير لنا ترونسبور وهي اللي دير لنا ستوكاج اكسيتيرا، اللي نكلفوها مثلا بشي حاجه ولا بالتوزيع مثلا لا ديستريبيسيون ديال البرودوي ديالنا. دونك لافونتاج كونكورونسيال يعني الامتياز التنافسي. Donc Porter postule que l'objectif fondamental de toute organisation est l'obtention d'un avantage concurrentiel qui se mesure par sa capacité à générer des profits. Donc Porter كيقول لنا بان الهدف الاساسي ديال كل شركه كل مؤسسه هو انها تحصل على واحد الامتياز التنافسي، يعني اللي كيمكنها من انها تحقق واحد الارباح مهمه. Donc un avantage concurrentiel est un avantage que possède une entreprise par rapport à ses concurrents. يعني التنافس الامتيازي يعني واحد الحاجه اللي كاينه عند واحد الشركه وما كايناش عند اخرين، يعني هو واحد لافونتاج بالنسبه لها، يعني واحد السبق، واحد الامتياز كتملكو هذيك الشركه الا قارناها بالاخرين الشركات المنافسين ديالها. Or pour être effectif cet avantage doit porter sur les facteurs clés de succès de l'environnement. Donc باش ان هذا الامتياز التنافسي يكون كاين بصح وفعال، دونك هذا خاصو يكون عنده علاقه بمجموعه من العوامل ديال النجاح. دونك في واحد المحيط، دونك في واحد المحيط ديال واحد الشركه معينه كتكون واحد المجموعه من العوامل يعني اساسيه باش ننجحوا. Donc autrement dit, quand une entreprise maîtrise un facteur clé de service mieux que ses concurrents, facteur clé de succès mieux que ses concurrents, il s'agit d'un avantage concurrentiel ou compétitif. Donc facteur clé de succès بحال مثلا فاكتور كلي دو سوكسي، بحال مثلا من لي فاكتور كلي دو سوكسي في واحد لونفيرونمون انك كيكونوا عندك دي بون فورنيسور اللي كيعطيوك بواحد الثمن البرودوي بواحد الثمن مزيان وكيتعاملوا معاك مزيان. دونك بالنسبه لك انت هذاك راه سي ان فاكتور كلي دو سوكسي، واحد العامل اساسي ديال النجاح ديالك اللي كيخليك تكون متميز على المنافسين ديالك اللي ربما عندهم دي فورنيسور خايبين اللي ما كيعطيهمش السلعه برودوي بالثمن مزيان وفي ديلي مزيانين. اولا مثلا بالنسبه لك انت لا لوجيستيك ديالك متفوقه بزاف على الاخرين اللي كاينين في السوق، وبالنسبه لك هذاك اللوجيستيك ديالك انت راه سي ان فاكتور كلي دو سوكسي، يعني واحد العامل اساسي ديال النجاح ديالك بارابور المنافسين ديالك في هذاك القطاع، يعني كيعطيك يعني واحد الامتياز اللي كيخليك منافس يعني لا يشق له غبار. Donc la construction d'un avantage concurrentiel suppose le respect de 6 conditions. Donc هنا قال لك بان باش انك كتصاوب واحد كتميز على المنافسين ديالك، كتصاوب كيولي عندك واحد الامتياز تنافسي، كيقولوا بانك خاصك تحترم 6 ديال الشروط: la valeur, la rareté, le non imitation, la longévité, la non substitution et l'appropriation. Donc la valeur يعني تكون عندك هذاك الامتياز ديالك
كيخلق واحد القيمة، عنده واحد القيمة، كيخلق واحد الثروة، واحد الغيشيس. لا غارتي يعني انك هذاك الشيء اللي كدير نتايا اولا هذاك البرودوي اللي كتجيب كيكون قليل، يعني نادر، يعني صعب الحصول عليه. لا نو ايميتاسيون يعني هذاك البرودوي ديالك ولا هذاك المنتوج ولا هذاك السيرفيس ديالك ولا هذيك المسألة اللي عندك كتميز بانها صعيب اننا نقلدوها، يعني غير قابل للتقليد، صعب تقليده. لا لونجيفيتي يعني ان هذاك الامتياز اللي كيكون عندك ولا هذاك السبق اللي كيكون عندك بارابور المنافسين ديالك، هذيك الحاجه الواعره اللي عندك انت وما عندش الاخرين، كتكون عندك ديما، يعني ماشي غير دابا ولا غدا، يعني عمرهم ما غادي يوصلوا لها، كتكون عندك في واحد المده طويله. لا نون سبستيتيسيون يعني انت عندك كتقترح واحد الحاجه اللي ما يمكنش استبدالها، ما يمكنش الاستغناء عليها. اي لابروبرياسيون دونك كتكون خاصه بك نتايا، وكتكون انت الوحيد اللي خاصه بك هذيك المساله، يعني وهذيك المساله غير قابله للاستبدال. donc la valeur القيمة. La ressource doit permettre à l'entreprise de saisir une opportunité, de faire face à une menace ou de apporter de la valeur au produit. donc هذوك الموارد اللي عندنا خصنا نمكنوا الشركة ديالنا انهم كيكونوا فرصة بالنسبة للشركة، بحيث ان الشركة كتواجه الاخطار ديالها وكتجيب او لا انها كتجيب واحد القيمة للبرودوي ديالنا. donc la rareté, donc les compétences existent en nombre limité, ce qui contribue à la constitution d'un avantage concurrentiel. يعني الكفاءات اللي كاينه في القطاع تكون محدوده، دونك هذا ملي كيكون عندنا حنا واحد الحاجه يعني كنجيبوها اللي كتكون محدوده في القطاع، ماشي كلشي عنده هذيك الكفاءه وهذيك الخبره، عندنا غير حنا. دونك مني ماشي كلشي يقدر تكون عنده هذيك الخبره وهذيك الكفاءه وهذاك لو سافوار فير، كيكون عندنا غير حنا في هذاك القطاع. هذا بالنسبه لنا كيشكل لنا واحد الامتياز تنافسي اللي كنسابقوا به المنافسين ديالنا في هذاك القطاع. لا نو ايميتاسيون donc la capacité doit être difficilement imitable par les concurrents. يعني هذيك القدره اللي كتكون عندنا حنايا كتكون صعيب انها يتم تقليدها من طرف المنافسين ديالنا في السوق. donc la longévité donc les ressources doivent être durables يعني هذيك الموارد اللي عندنا، هذيك المساله اللي عندنا خصها تكون كدوم واحد المده طويله. cela dépend du cycle d'innovation technologique et de la fréquence de nouveaux entrants dans l'activité. يعني هاد المساله ديال لا لونجيفيتي عندها علاقه بالدوره ديال التطوير وديال الاختراع وديال الابتكار. يعني كتكون ديك المساله على ما يجيو شي ناس يختارعوا بحالها ولا ما يعرفوا يديروا بحالها ولا يجيبوا شي تكنولوجي بحالنا، يعني عندها علاقه بواحد المده طويله. وعلى بال عاوتاني لا فريكونس دو نوفو زونطرون دون لاكتيفيتي، يعني التردد ديال دخول منافسين جداد للقطاع ديالنا. يعني خاص تكون مثلا هاد بالنسبه لينا هاد الغوسورس اللي عندنا حنا كيشكل واحد التحدي لهادوك الناس اللي يلاه غاديين يدخلوا، بحيث قد ما كانوا الناس اللي غاديين يدخلوا لهذا القطاع كيدخلوا بشويه كل عام ولا كل عامين كيدخل واحد، بالنسبه لنا حنايا راه مزيان، لان هذا كيضمن لنا اننا ما غاديش يجي شي واحد يجيب شي حاجه اللي احسن منا حنايا وغنبقاو حنا متميزين. لا نون سبستيتيسيون يعني la ressource ne doit pas avoir des substituts afin de conserver sa valeur. يعني هذاك البرودوي اولا هذاك الفورنيسور اللي غنخدموا معاه، المهم هذيك الحاجه اللي كنجيبوها حنايا ما خاصش يكون عندها شي حاجه اخرى اللي كتبدلها، بحيث انها كتبقى محافظه على القيمه ديالها. l'appropriation donc l'entreprise doit s'approprier de ses ressources en organisant sa structure et ses processus pour qu'elles préservent leur valeur. يعني
يعني هذيك الموارد خاصها تكون خاصة بالشركة وتكون تحت السيطرة ديالها، بحيث ان الشركة كتنظم لا ستركتور ديالها ولي زاكتيفيتي ديالها باش كتحافظ على القيمة. دونك هذيك لا ريسورس اللي كندويو عليها حنايا اللي كتشكل واحد العامل من عوامل النجاح في واحد القطاع. دونك لي برينسيبال سورس دافونتاج كونكورونسيال شنو هما؟ دونك اهم يعني منابع اللي كنحصلوا بهم على واحد الامتياز تنافسي. عندنا ليكونومي ديشيل، يعني ليكونومي ديشيل بيرمي اون بيس دو كو يونيتير افيك لي كونتيتي برودويت. يعني قد ما انايا كننتج بزاف، قد ما التكلفه ديال كل منتوج كننتجو كتكون قليله. يعني قد ما كننتج بزاف قد ما التكلفه ديال كل منتوج كننتجو كتكون قليله. هذه كتسمى ليكونومي ديشيل. كاين عندنا عاوتاني وهذه كتسمى واحد الامتياز تنافسي كيكون عندنا. يعني من بين مصادر الامتياز التنافسي اللي كنحصلوا عليه كاين عندنا لا كورب دابرونتيساج، يعني هذاك المبيان هذاك يعني مدى التعلم والخبره ديال الشركه ديالنا. دونك ليي او سافوار فير كرواسون دو لونتربريز. دونك effet d'expérience، يعني لا كورب دابرونتيساج عنده علاقه بلو سافوار فير. دونك المقاوله ولا المؤسسه ديالنا اشنو عندها في ايدها، اشنو كتعرف دير، الخبره اللي عندها والتجربه اللي راكماتها عبر سنين من التعلم ومن الانتاج ومن التعامل ديالها في القطاع. دونك بحيث ان الشركه يعني بمرور السنين ولات عندها واحد التجربه كبيره وراكمات واحد الخبرات وواحد المهارات وواحد الكفاءات، حيث انها ولات كتصاوب هذاك البرودوي بواحد الشكل سهل بواحد الكاليتي جيده. هذا راجع للخبره اللي اكتسبتها في السوق. دونك لا كاباسيتي هذه ايضا من بين مصادر من الامور اللي كتخلينا اكثر تنافسيه. لا كاباسيتي فينونسي لا كرواسونس دو لونتربريز، يعني قدرتنا على اننا نمولوا النمو ديال الشركه ديالنا، نقدروا اننا نطوروا من الشركه ديالنا، اننا نزيدوا من لي زاكتيفيتي، اننا نزيدوا دي لوك اخرين، اننا نزيدوا فروع، اننا نشريو شركات اخرين وندخلوهم تحت منا. دونك هذه مساله الا كانت عندنا هذيك القدره الماليه على اننا نزيدوا في النمو ديال الشركه والتوسع ديالها، هذا كيشكل لنا كيزيد في التنافسيه ديالنا داخل القطاع. لا ميتريز دي تكنولوجي كلي دي تكنولوجي ايمرجونت دي سيكتور، يعني حيث اننا كنكونوا مسيطرين على التكنولوجيا الاساسيه اللي كتمكننا من النجاح في واحد القطاع. يعني التكنولوجيات اللي الله بينا اخر ما كاين، اخر صيحات في لي تكنولوجي اللي كاينين في القطاع. دونك يعني تمكننا من هذه المساله، يعني التكنولوجي اللي كاينه في القطاع كيخلينا اكثر تنافسيه. ايضا لا جيستيون دو لا كاليتي دون لونتربريز ا تو لي نيفو، يعني تدبير الجوده داخل المقاوله على جميع المستويات، يعني على مستوى الرسوخ القيمه، على مستوى البرودوي، على مستوى الكوميرسياليزاسيون، على مستوى التوزيع، على مستوى لا برودكسيون. دائما ان الجوده ثم الجوده ثم الجوده. ملي كنكونوا حنايا عندنا الجوده في الشركه ديالنا في كل حاجه كنديروها، هذا كيخلينا اكثر تنافسيه مقارنه بالمنافسين ديالنا داخل القطاع. دونك لا ميتريز دي كو tout au long de la chaîne de valeur depuis la conception jusqu'à la distribution، يعني اننا كنكونوا متحكمين مزيان في التكلفه، يعني في لوكو، يعني يعني كنستغل، يعني كنهبطوا لوكو اقل ما يمكن، عفوا اكثر ما يمكن، يعني كنكونوا غاسيونيل وكنهبطوا التكاليف بزاف منذ بدايه وضع الخطوط الاولى لواحد البرودوي. يعني هذاك التصور الاول ديال واحد المنتوج ووضع واحد البروتوتيب لهذاك البرودوي كيفاش غيكون، حتى التحقيق ديالو، حتى الانتاج ديالو، حتى التوزيع ديالو. دائما حنا كنخدموا على تخفيض هذيك التكلفه وعلى تحليل هذيك، يعني كنخدموا على الكونترول دو جيستيون، على الكونطابيليتي اناليتيك، بحيث كنهبطوا التكلفه بزاف. ملي كيكون التكاليف ديال انتاج واحد المنتوج هابطين بزاف، هذا غيشكل لنا واحد غنكونوا اكثر تنافسيه، بحيث اننا غادي نديروا واحد البخي اللي غيكون مزيان، اللي غيسهل لنا اللي غيمكننا من اننا غنحصلوا على
حصة كبيرة من السوق، بحيث انه غادي يكون هابط بارابور لي بري اللي كاينين، نظرا اننا حنا كنميتريزيو لو كو ديالنا، وبالتالي غتكون عندنا لا مارج بينيفيسيير طالعة، وغادي نكونوا رابحين اكثر، وهذا كيخلينا نكونوا اكثر تنافسية.